دونك السلام عليكم. بالنسبة للطلبة ديال بروميير اني اس ان، هاد الفيديو غنخصوه بالنسبة للموديل ديال اناليز ان. وهاد الفيديو اللي غيكون تتمة ديال الفيديوهات ديال اناليز ان غيكون ان شاء الله الفيديو الثاني. دونك بالنسبة للفيديو الاول كنا شفنا مجموعة ديال لي بروبريتي و ديفينيسيون ديال لا سويتش نيميريك، ومن هاد لي بروبريتي شفنا qu'est-ce que soit une switch ماجوري اللي هي متتاليه مكبوره، وقلنا الكونديسيون ديالها، والسويتش مينوري اللي كنعنيو بها متتاليه مصغوره وشنا البروبريتي ديالها، وشنا حتى السويتش بورني اللي كنعنيو بها اللي كتكون لو ان ميم طون لي دو، يعني ماجوري اي مينوري. دونك ودزنا لي داك الكيسيون ديال لا فارياسيون دين سويتش نيميريك. دونك شنا فيها شنا فيها هي مجموعه ديال لي بروبريتي، منها ملي كتكون لا سويتش كرواسون و باش نفرقوا بيناتهم كنشوفوا واش كتكون كرواسون عاديه ولا كرواسون كعنوبه تزايديه ولا ستريكتومون كرواسون. وشنا ملي كتكون لا فارياسيون décroissant وشنا ملي كتكون strictement décroissant. دونك دابا في هذا الفيديو بغيت ناخذ معكم مجموعه ديال لي زيكزارسيس في هاد لي بروبريتي ديال لي سويتش نيميريك. دونك غنبداو على بركه الله. دونك غيكون هذا هو اول اكزرسيس بالنسبه لهاد لي بروبريتي. دونك يقولوا لنا اكزامبل ولا اكزرسيس 1 سميو لي بغيتو. دونك تيقول لك on considère la switch IN définie par مثلا هاد لا سويتش هادي ln ديال n بليس 1. دونك عطاونا لا سويتش على هاد الشكل هذا. دونك وقال لك تيقول لك في الكيسيون كيما شفتو كيقول لك étudier la variation de la switch. كما كنت قلت لكم اش كديروا، كتمشيو تحسبوا. اول حاجه كتفكروا بها هي تحسبوا الي ان بليس ان وتشوفوها شحال كتساوي، ومن بعد كتمشيو تحققوا داك كونديسيون ديال الي ان بليس ان موان الي ان وكتشوفوه اش كيعطيكم. من بعد كتعرفوا في اش من كا نتوما. عطيتكم 5 ديال لي كا، يا كتكون كرواسونت يا ستريكتومون كرواسونت يا ديكرواسونت يا ستريكتومون ديكرواسونت ياك. وبالنسبه للكا الخامسه قلت لكم شنو هو مونوطون. دونك نمشيو نحسبوا اول حاجه اللي كما قلت لكم هي الي ان بليس 1. دونك اش كنديروا؟ كنشدوا هاد لا سويتش كنزيدوا عليها واحد. دونك الي ان بليس 1 اش كتساوي لنا؟ هي الان ديال ان غنزيدوا واحد على داك الواحد غيولي الي ان بليس 2. دونك هذه هي الي ان بليس 1. دونك غنمشيو نحسبوا الي ان بليس 1 ونقصوا منها الي ان وغتولي عندنا على هذا الشكل هذا ال ان ديال ان بليس 2 موان ال ان ديال ميم ديال ان بليس 1. وكما كنعرفوا من لي بروبريتي ديال ال ان عندنا ال ان ديال ا في بي كتساوي ال ان ديال ا بليس ال ان ديال بي. ولا كانت عندنا ln ديال a سور b شنو كتعني؟ هي ln ديال a
موان ln ديال بي. دونك فاش منكا حنايا هي في لوكا الثانيه، دونك هادي تكون هي لوكا الاولى. دونك غنمشيو نخدمو هاد لا بروبريتي هنايا. واش غتولي لينا؟ غتولي لينا هي ln ديال من؟ ديال n بليس 2 sur n بليس 1. واش كنعرفوا حنايا بلي ln توجور بوزيتيف، وديما بالنسبه ل ln كيكون ستريكتومون سيبيريور دو زيرو. عقلوا على هادي الشباب. دونك شنو غنقولوا؟ il n est strictement croissante. دونك علاش؟ حيتاش il n بليس 1 موان il n لقيناها سيبيريور دو زيرو. يلا نمشيو نشوفو شي. ولكن واش ديما هذا هو السؤال اللي بغيتو يطرح عليا وما جانيش في لي ميساج. دونك واش ديما كنحسبوا il n بليس 1 موان il n؟ لا ماشي ديما، حيت كاينه عاوتاني الدوزيام بروبريتي اللي غنعطيها لكم هنايا، وغنعطيكم ليكزارسيس ديالها حتى هي. حيتاش بالنسبه لي سويت نيميريك كما قلت لكم فيها كيتقاسموا لجوج، واللي هما اهم حاجه خاصكم تعرفوها. كينقسموا لجوج اللي هي سويت اريتميتيك اللي هي متتاليه حسابيه، وسويت جيومتريك اللي هي متتاليه هندسيه. دونك لو دوزيام كا كتحسب il n بليس 1 sur il n. وانا نعطيكم بروبريتي ديالها باش توليو تخدموا بها حتى هي. دونك كنقولوا بلي il n s'exprimer à l'aide de produits ديالاش et de division يعني قسمة ديال il n بليس 1 كما قلت لكم sur il n. هذه هي البروبريتي. étude ديالاش de quotient، وخاصو يكون كيدير il n بليس 1 sur il n supérieur ou égal à 1 باش يكون كرواسونت. عقلوا على هادي، هاد البروبريتي مهمه وغتفهموها معايا من غنعطيكم ليكزارسيس. دونك نعطيكم ليكزارسيس اللي غنكتبو لكم، غيكون ليكزارسيس الثاني. حيدو الورقه هادي ناخدو ورقه جديده. دونك غيكون دوزيام. دونك شغال عطاونا في هاد ليكزارسيس كاع ناخدو واحد لا سويتش il n ديفيني كيف العاده، ولا ناخدو شي وحده باغ. هاد لا سويتش هادي مثلا دوزان اللي غيكون فيها على هاد الشكل هذا. يلا الشباب. دونك مين تبان لكم على هاد الشكل هذا فيها البرودوي، دونك قلنا اش كنديرو؟ كنحسبوا اول حاجه اللي هي il n، اول كونديسيون كنحسبوها هي il n بليس 1. هادي اول حاجه كنديرو، نمشيو نحسبوها ونحطوها. دونك غتولي عندنا هي جوج عامل n بليس 1 سيغ عامل سيغ n بليس 1. دونك على هاد الشكل هذا. دونك شناهو اش غنديرو؟ غنمشيو كما قلت لكم نحسبوا il n بليس 1 سيغ il n، وغنشوفوها واش غتحقق ديك كونديسيون ديال il n بليس 1 سيغ il n سيبيريور دو 1. مي غتكون سيبيريور دو 1 دونك نيشان غنقولوا بلي كرواسونس. يلا نمشيو. دونك
دونك نمشيو يلا على بركة الله. يلا نمشيو، يلا نحسبو إلي ان بليس ان سيغ إلي ان. دونك اش غتعطينا؟ دونك هاد لا سويتش هادي عامل لي ان بليس ان سيغ ان بليس ان فاش في المقلوب ديال إلي ان. دونك غتولي هي ان فاكتوريال سيغ دوز ان فاكتوريال. دونك يلا نمشيو. دونك هاد العلامه دي اللي غتكون جديده عليكم وقال عمركم شوها في الباك ماشي ما شفتوهاش. دونك اش كتعني لكم هاد العلامه؟ مثلا هنا عندكم جوج، دونك ديك العلامه كتبقى غاده وبحال الضرب، هي غاده وكتصغر كتضرب جو. مثلا عندكم خمسة فاكتوريال، مثلا هنا خمسة في هذا التعجب، هذه هي خمسة مضروبة فاش في ربعة مضروبة فاش في ثلاثة فاش في جوج فاش في واحد، هي هذه كتحسبها وكتعطيك واحد سوليسيون. دونك وكاينه واحد البروبريتي ثانيه ديال هاد، من تشوفوا واحد الفاكتور على هاد الشكل هذا مثلا ان بليس ان وكاين هاد علامة تعجب حداه، اش كتعني هادي؟ يلا اللي ضابط الامور غيعرفها بلي كاينه واحد ان مخبيه، هي هادي، هي راه نفسها. فاهمين الشباب؟ يلا هادي هي البروبريتي تري امبورطون اللي غتنفعنا في هاد ليكزارسيس هذا. دونك نمشيو يلا. دونك نكملو. دونك كما قلنا كتكون واحد ان مخبيه. دونك هنايا غنبينو هاديك ان باش متلفوش. عامل لي ان بليس ان، عامل ديك ان اللي قلت لكم مخبيه، ها هي بينتها. يلا شوها معايا، يلا سير على ان بليس ان سيغ ان فاكتوريال. دونك ها هي الشا بدات كتبان لكم واقيلا سيغ دوز ان. يلا الشباب نكملو. دونك ملي غتعطيكم على هاد الشكل هذا اش تمشيو ديرو؟ غداو فاكتور دونك اول حاجه غطير هاد ان فاكتوريال مع هاد ان. دونك واش تبقى عندنا؟ دونك عاوتاني هنا ان غتمشي مع هاديك. دونك في الاخر هي هادي غتمشي وكتحيد. دونك في الاخر هي ان اشبقات ان بليس ان. الفوق غتنشر هاد دو غتولي عندك دو زان بليس دو، وهادي هي غتمشي غتضرب. دونك هي هادي غتعطينا دو زان بليس دو عامل فاكتور دو دو زان بليس ان سيغ شناهو سيغ ان بليس ان. دونك غتعطيكم على هاد الشكل هذا. من بعد اش غنديرو؟ غنفاكتوريزيو بهاد الجوج وغنحيدو ان بليس ان، تبقى شناهو؟ غتبقى دو فاكتور دو ان بليس ان. دونك متفقين الشباب؟ نسيت واحد دو هنايا ديال هادي. يلا دونك غتعطيكم على هاد الشكل. اش كيبان لكم؟ بلي دو زان بليس ان هو عدد موجب بوزيتيف. شي كيفاش خرجت لينا الشباب؟ دونك هذا نمشيو ندرسوه بوحدو. دونك دو زان بليس ان ورا بوزيتيف، دونك راه سيبيريور دو زيرو باينه هادي، يعني غتكون سيبيريور دو ان. دونك مين كيخرج ليكم سيبيريور دو ان اش كتقولوا؟ بلي لا سويتش كي دايره. دونك لا سويتش il est un et donc كي دايره croissance. نتمنىو تكونوا فهمتوا معنا هادشي هذا باش ندوزو لواحد لابارشي لي تري امبورطون اللي هي شناهي؟ اللي هي سويتش كونفيرجونت. امتى كتكون سويتش كونفيرجونت؟ هاد لابارشي حداو منها بزاف حيت كتعطى في لي زيكزام كثره. ان شاء الله غنضبطوها مزيان، غنعطيكم واحد الغابيل، ما تخافوا من حتى حاجه الشباب. دونك غنعطيكم واحد الغابيل اللي
تري امبورطون اللي غتعطيكم واحد المجموعه ديال لي ليميت. لا عقلتوا على ليميت اللي تعطاوكم في الباك، انا راه غنذكركم بهم وغنزيد عليكم دي ليميت اللي غتوليو تشوفوهم، وفين ما تشوفوهم رحموا لي على الوالدين ديالي، حيتاش انا غنعطيكم دي ليميت اللي ماشي غتشوفوهم غير في اس 1، غتشوفوهم في اس 2، غتشوفوهم غيعاونوك دونك في المسيره ديالك في لافاك. دونك ها انت غنبدا لك باول ليميت اللي غنعطيك شي حوايج اللي انت ديجا عارفهم وخاصني نذكرك بيهم ضروري اللي غينفعوك. دونك كتكون عندنا واحد ليميت مثلا لا ليميت كونت اكس طونفير بليس لانفيني دو ليكسبونونسيال. اش كتعطينا هادي الشباب؟ هي بليس لانفيني. دونك كتقرا هادي كون اكس طونفير بليس لانفيني اكسبونونسيال. عقلوا معايا على هاد ليكسبرسيون هادي. ونزيدو كاينه واحد لا ليميت كانت تعطاكم عاوتاني، واش نسيتو عليها ولا باقيين شادين معايا؟ دونك كتعطاك على هاد الشكل هذا، وكتعطاك الفوق الالين ديال واحد بليس اكس. كانوا هما واحد الربعه اللي فيهم شويه ديال تعنكيش اللي كتساوي واحد. هادو كيتحفظوا. دونك كاينين شي حوايج كيتحفظوا ولكن ماشي حفاظه ديال الجماعيات، انا كنقول لكم. وكاينين شي حوايج كيتفهموا لي ليميت كيتحفظوا وكاينين كيتخرجوا. دونك هادو كيكونوا عاطينهم ليكم في الباك، كانوا عاطينهم لكم دونك خاصكم تحفظوهم. دونك اكس موان زان. دونك هذا اش تعطينا؟ دونك بحال شدينا الالان على اكس موان زان، دونك كتعطيك هي واحد. دونك هادو راه مكاينش كيفاش نشرحهم لكم حيتاش تعطاوكم كوم دي بروبريتي. بليس ديال اكس بس ان الان ديال اكس كتساوي شحال؟ هادي كتساوي زيرو كيلكو سوا ان، يعني كما كانت ان راه غتعطيك زيرو. دونك مفاهمين ابارتيان اخ كما كان داك العدد. دونك مفاهمين؟ عقلوا معايا على هاد الرموز كيلكو سوا. يلا نمشيو لديال السينيس مثلا. كاينه هادي ان غادا عند بليس كون ان طومبير بليس لانفيني دو سينيس مثلا دو ان مع خدامين في لي سويتش، غتكون عندكم ان في بلاصه اكس. عقلوا. دونك هنايا ان اش تعطيك؟ هي واحد. دونك عقلوا الشباب. نمشيو لشي بروبريتي اخرى مثلا هذه كانت تعطاكم في الباك. هاهي كونت ان طومبير زيرو بليس ديال الان اش كتعطيك ديال ان كتعطيك شحال؟ عطاك موان لانفيني. دونك نمشيو لشي واحده اخرى. دونك شحال عطيتكم؟ واحد جوج. دونك هنا عندكم 6 ديال لي ليميت اللي خاصكم تضبطوهم وتحاولوا انك غير في الشوفه صافي، بالشوفه تعرفها ما كاينش اللعب. دونك يلا نمشيو لشي واحده اخرى. نسيت واقيلا ها اللي نسيت. دونك ليميت ديال ان طومبير ان ديال اكس موان ديال مثلا نخدمو باكس اكس موان زان سيغ الان ديال من ديال اكس حتى هي راه كتعطيك واحد. دونك يلا بحال هادي هاهي نيت مقلوبه حتى هي راه كتعطيك واحد. دونك نمشيو دابا باش ندخلو في هاد البارتي هادي. دونك انا غنلخصها لكم الماكسيموم. هاد لابارتي اهم حاجه فيها من الاخر، اهم حاجه فيها انا نعطيها لكم. سويتش من يقولوا لك واحد لا سويتش شوف لينا واش كونفيرجونت، سويتش كونفيرجونت. دونك ها انت شوف معايا مزيان دابا اش غنكتب هنا. واحد يا اما لا سويتش، شوف لا سويتش هنا كيرجع هذاك الشيء ديال ماجوغي ومينوغي، هذا كاع داك الشيء اللي عطيتكم في الفيديو الاول هاو. دونك لا سويتش خاصها تكون كي دايره كرواسونت يعني تزايديه، شوف، وفي نفس الوقت او ميم طون اي ماجوغي. يعني كيفاش ماجوغي هي مكبوره. امتى كنعرفوها ماجوغي؟ كتكون عندنا ديك ايلي ان كي دايره مكبوره بواحد شنو هو لو نومبر ان. دونك وكاينه دوزيام كا هي فاش كيكون لا سويتش كي دايره لا سويتش ايلي ان كي كتكون ديكرواس. انا عطيتكم الاخر
يعني الزيت ديال داكشي اللي خاصك تعرفو في لا سويتش كونفيرجونت. دونك سويتش دونك كتكون ديكرواسونت اي او ميم طون كي دايره ماجوري، والاخرى كتكون مينوري، يعني il est ان كي كتكون سوبيريور ديال داك لو نومبر ال. كنقولوا عليها في هذه الحاله بلي كونفيرجونت. انا عطيتكم الاخر الشباب هادشي اللي خصكم تعرفوا واللي غيسولوكم فيه. دونك ملي غتلقاها كرواسونت وماجوري غتقول بلي كونفيرجونت، وملي يا غتلقاها الاولى يا غتلقى الكا الثانيه. دونك هاد لي دو كا هما خصكم تعرفوهم. كاينين شي حوايج اخرين انا غنقول لكم من الاخر حتى هما امتى كتقول على لا سويتش كونفيرجونت. دونك هاد سكرين هو هادشي. دونك عندكم فيديو يعني تقدروا تحبسوا في اي وقت. يلا نمشيو. انا غنعطيكم امتى هانتوما باش نتفاهموا على. انا نعطيكم واحد التلخيص، هذا هو الاخر ديال الاخر. يلا ملي كتحسبوا لا ليميت كيعطيكم واحد لا سويتش كيما كانت هي الي ان كيما كانت. انا نعطيكم يلا هانتوما تفاهموا معايا. دونك ملي كتحسب ديك الليميت ديال ان طومبير بليس لانفيني ديال ديك لا سويتش كيما كانت، هي كتلقاها ال يعني نومبر ال ابارتيان ار عدد كيما كاين. يا كتلقى هاد لا ليميت كتلاحظوها الشباب، يا كتعطيكم نومبر عادي يا كتعطيكم بليس لانفيني ولا موان لانفيني. دونك في الحاله شوف معايا مزيان. في الحاله كتعطيك عدد ابارتيان ار اش كتقول عليها كونفيرجونت، غتحتاجوها حتى في الاس 2. وفي الحاله اللي كتعطيك شنو هو لانفيني اش كتقول ديفيرجونت. انا كنعطيك شي حاجه ما تخدمش بها غير في اس ان، غتعاونك في المسيره ديالك في لافاك كما كنقول لك. يلا نمشيو لواحد. يلا وصلنا للتيوريم مهمه اللي هي تيوريم ديالاش ديال دونكادرومون. قريتوها في الباك. تيوريم دونكادرومون مهمه. دونك انا كنخدم معاك الكور بارتي بار بارتي وغنشدوه ان شاء الله اكثريه في هاد الشابيتر الاولى. راه خاصك تكون ميتريزيه ديال بصح. يا كيسميوها لكم دونكادرومون يا كاينين دي فاكولتي كتسمى باش جوندارم. كيفاش علاش قالوا بلي جوندار؟ يعني كيكون واحد دو سويت محاصرينك بحال البوليس جوندار. يلا اش كتقول لك هاد البروبريتي؟ تيقول لك ها انت سوايون. انا نعطيك البروبريتي 3 تيكونوا 3 شنو هو 3 سويت ياك غيال إلي ان مثلا، او كتكون في ان مثلا، وكتكون دبل في ان. كاينين 3 سويت هنا. دونك كيكونوا محصورين على هذا الشكل هذا. مثلا هنا إلي ان، هنا في ان، وهنايا دبل في ان كتكون مكتوبه على هذا الشكل. دونك ركز معايا، ركز. يلا حيد اللعب حيد الضحك. يلا وصلنا لواحد لابارتي اللي مهمه بزاف، انا كنقولها وكنعاودها. هيا ونديروا لها واحد الكادر هنايا باش ما تلفوش. يلا دونك اش كتقول لينا هاد تيوريم جوندارم؟ كتقول لك ملي كتحسب لا ليميت ديال هاد ان طومبير بليس لانفيني ديال هاد إلي ان، ياك كتمشي تحسب لها الليميت ديالها. ملي كتحسب لها الليميت ولا لقيتيه كيساوي لك لا ليميت ملي كتحسب ديال بليس لانفيني ديال دبل في ان، كتلقى عندهم مثلا لقيتي عندهم نفس الخارج. دونك اش كتقول بالنسبه لا ليميت ديال ان طومبير بليس لانفيني دو في ان؟ اش كتقول؟ كتقول باللي راه هو نفسه غيخرج لك داك